المن سجنتوني؟ انا ما مسوي شيء، هاي التهمة باطله، طلعوني منها. ايس انحكم عليك وخلاص، لا تدوخنا بعد، اسكت. يا معود اسكت، يا دولتنا قادرة بس على الفقير. يا اخي والله ما كاتل، انا جاي اقول لك ما كاتل، انتم جاي تتهموني لو لا؟ هاي التهمة باطله. السلام عليكم حبيبي. وعليكم السلام، تفضل. اخوي عندي مواجهة ويا اخوي حسن، صار له يومين عندكم مسجون. انتظرنا هنا، هسه اصيح لك يا وجي. يا عندك مقابله يا اخوي كلها؟ عندي مقابله يا اخوي، اخوي جاني. اخوي والله ما مسوي شيء، بس افتهمني، جاي اقول لك والله ما مسوي شيء، وانا هذا المكان ما يلائمني، جابوني هنا بالغلط، انا خاف من ايش مكانات اخوي، انا ما مسوي شيء والله، والله ما مسوي شيء، بس افتهمني. يلا قم، انتهت المقابلة وانت موضوعك انتهى علي ما انتهى. والله ما مسوي شيء، طلعني من هنا، مكاني مو سجن، يا اخي مكاني مو سجن. ها بشرني، اخوك راح يطلعك؟ لا. هذا اخوي صار له اسبوعين ما جاني، وانا حاكيته وقلت له اخوي مكانه مو سجن، يا اخي مكانه مو سجن، تعال طلعني من هنا. اوه انت والله دوختني، الا اقول لك اخوك مط عليك فلوس حتى يبقيك بالسجن، اسكت. اخوي مط علي فلوس على مود ابقى بالسجن، يا اخي ما تقنعني انا اخوي مسوي هيك، اخوي ابن امي وابوي شو يسوي بي هيك؟ شو يسوي بي هيك؟ شو؟ سيدي طلعوه، الله لا يوفقكم راح يقتل.